Seulement تكون سقسيت روحك est-ce que انا مديور ال e-commerce ولا لا لا. Bien sûr ال question تجي كي يكون كاين الشك، والشك يجي كي ما تكونش كاين résultat. Alors بعد ما تجيك ال question تاع est-ce que انا مديور ال e-commerce بيان راني ندور في بلاصتي ولا نشوف كاش business واحد اخر، بيان نروح نخدم salarié، puisque شفت روحك راك تخدم دائما mais ال résultat تاعك مازالها stable في نهارها الاول، وقلت نروح نتعلم ال Facebook Ads، نروح نسقم ال site تاعي، نروح للعلمة نشوف بعيني السلعة باش نشريها رخيصة، نروح ندير formation، بدل la couleur تاع ال site. يعني هادو كامل جربتهم ومازالك قاعد في بلاصتك، مازال ما تبدل المدخول تاعك. وانا شخصيا نعرف بزاف ناس تبيع في الجزائر، entre parenthèses معروفين بزاف في الانستغرام، ما يفوتوش ال 1000 دولار في الشهر. صراحة اذا انت راك تدخل 1000 دولار في ال e-commerce بالمشاكل هادو كامل، ال retour، جيب السلعة، tester، عندك même pas الوقت باش دير les activités واحد اخرين في حياتك. صدقني غير روح خدم salarié، راك تضيع اهم حاجة في حياتك اللي هي الوقت. وانا شخصيا نامن بحاجة ومقتنع بها 100%، c'est que اذا ما بدلت واش راك دير دوكا ماش حتشوف résultat مبدله. تسمى اذا انت جربت كاع les techniques ومازالك تدور في بلاصتك، وبين قوسين بزاف ناس sellers اللي نشوفهم يقول لك انا ندخل 600 commande في النهار، 200 commande في النهار، تلقى حياته مازال ما تبدلت. Alors اليوم راني جاي نبدل لك الحل في يديك راح يبدل لك حياتك في شهر، اللي هو ال branding. Bien sûr سمعت على ال branding وبزاف ناس يهضروا في ال branding. الحاجة العيانه في ال social media c'est que اللي يحل فمو ça veut dire يعرف، يعني هذه اكبر حاجة عيانه في ال social media. يعني شوف في الجزائر concurrence فارغة في الميديا، c'est que تلقى واحد ما يعرفش، ناس بزاف ما يعرفوش اكثر منه، او يهضر لهم حاجة يحسبوها c'est que راهي 100% صحيحه، يروحوا يابليكيوها. وسمعني مليح مليح، الا تابليكي حاجة بالغلط ça veut pas dire هذيك الحاجة راهي غلطه، ça veut dire انت ou bien منين سمعت ديت معلومة غلطه. واليوم راني جاي نمد لكم المعلومة الصحيحة اللي انت تقدر تفاليديها بيديك. روح تجربها ورجع les commentaires اعطيني رايك، بارطاجيها معاكم. عندي واحد 3 سنين خدام التجارة الالكترونية وال e-commerce في كاع اوروبا. فات 3 سنين في ال e-commerce كنت نبيع juste ال gadgets، يعني العفايس اللي نجيبهم directement من la Chine، يعني ماشي براندي entre parenthèses، اي produit تلاقاه صغير في الميزان كبير في الفايدة نامبورتيه directement، يجي نحطو soit في ال warehouse soit directement نشيبيه من عند ال supplier لل client تاعي. يعني كاين دول ما نقدرش نجيريهم نبعثهم directement من ال supplier. لا d'accord، رماركيت اهم حاجة c'est que نقدر نقول لك جازو عليا واحد العامين 3 سنين ما درتش pic كبير في الخدمة تاعي. علاش؟ هادي على جال ال produit jamais نطول فيه. واش معناها jamais نطول فيه؟ تلاقي c'est que produit جا نفس les étapes يتعاودوا، تلحق لواحد l'étape يطلع لي ال cost، نسيي نهبطو، نبدا نتعمق فيه، ال produit ما ينجحش، ماشي ما ينجحش، نكون déjà بعت mais وبعد c'est bon قلت تفرق الحالة. رماركيت c'est que يعني كي نانفيستي في ال e-commerce تاعي ولا في ال business تاعي تلقى ما نقدرش نسكيلي long terme، نعاود نفس الخدمة اللي درتها في البلاد A نديرها في بلاد B. علاش؟ Parce que ال produit اللي نبيعو يكون gadget. الناس اللي ما تعرفش معناها gadget واش راني نبيع، حنوري لكم واحد les exemples راح تفهموا السلعة اللي كنت نبيعها قبل ما نبدا ال brand تاعي. كما راكم تشوفوا هما زعما les gadgets شنو هما. هذه زعما par exemple تاع ال LED cristal بال LED، عفايس تاع 3 دولار 4 دولار. هذه je pense الناس يعرفوها اللي خدم e-commerce الجزائر تاع الخياطة. هذه par exemple ال LED تاع الطوموبيل. كاينه حاجة ماشي مشتركة اللي هي هاد ال produit ما عندوش علاقة مع هاد ال produit، وهاد ال produit ما عندوش علاقة مع هاد ال produit. Par exemple اللي تشري الخياطة ماشي هي اللي تشري عفايس les accessoires تاع الطوموبيل. هنا كاين user persona مبدل. Par exemple هادي تاع الخياطة تاع les parents تاع الديور، mais هادي تلقاها directement تاع الطوموبيلات، عندهم طوموبيلات ويكونوا هادو معمرهم ما بين نقولوا 20 حتى 35. هذه تكون اكسسوار نقول لك تاع للزوج. نعاودو نولوا لل sujet تاعنا. كورو ماركيتو السلعة اللي نبيعها نقدر نقول لك ما عندهاش علاقة مع يعني ال user persona A ال user persona B. ما كي تبدا تسكيلي باش حتسكيلي مليح. Alors خممت ندير واحد الحاجة بعد ما شفت ال analytics تاع ال business تاعي، لقيت c'est que راني نتعب اكثر من ال revenu اللي نقدر ندخلو. Bien sûr انا ما نخممش على ال revenu تاع اليوم، نخمم على تاع ال long terme. علاش على ال long terme en général؟ Parce que كي تبني business c'est ديما هاد les étapes اللي كديرهم ما يقعدوش يتعاودوا. هذه اكبر حاجة ينساوها الناس اللي يبيعوا تاع ال e-commerce، يعني كل نهار يجيبوا سلعه، كل saison يبداو يخدموا السلعة تاعهم وما عندهمش brand. علاش en général؟ Parce que الناس اللي خدامه brand directement تفتح niche، هذيك ال niche تبدا تفوكسي فيها، بعدها directement يجوها les clients ou bien ال user تاع هذاك ال niche يبداو juste يشرو عليها، وهذوك ال users راح يعيطوا للناس يحبوا نفس هذا ال niche، راح يزيدوا يجوا directement ويزيدوا يجوا يشرو. Mais par contre اللي انت تبيع هاد السلعة اليوم في الجزائر تاع العلمه ou bien les accessoires تاع الكوزينة تاع هادي تاع تخلط تاع ال shop تاعك كل نهار وين هنا، واش يصرى؟ ومانيش حاب نتعمق في ال analytics parce que je pense كاين ناس هذا نبدا، مانيش حاب نعقدها عليهم. زعما par exemple ال pixel تاعك فيه juste الناس اللي عندهم ال kitchen، زعما انت درت ال ads produit تاعك، نقول لك تبيع في رمضان، رمضان قريب، راك تبيع directement عفايس تاع ال kitchen، راح يجوك ناس تاع ال kitchen. OK، غدوه ان شاء الله انت راح تقلب ال page، راح directement تولي تبيع les accessoires تاع تليفونات. هنايا البيكسل شو يصرى؟ راهو يتعمر بال data تاع الناس مخلطه. هنا directement المرة الجاية كي تزيد تبيع، راح directement ال cost راح يطلع لك parce que ال pool تاعك ou bien المسبح تاعك، par exemple ال chambre هذه ou bien ال dépôt هذا، كانوا فيه زعما 10 عباد niche واحد، انت دخلت لهم كاش 10 عباد niche واحد اخر. هنا وشنو راح يولي يعقد عليه؟ راح يولي يتلفوا له المعلومات. ولكن كي تكون عندك brand مفوكسيه بين قوسين في niche وحده وما تخلطش، واش راح يصرى هنا؟ directement اي نهار جاز عليك راهو فايده. علاش؟ غدوه من ذاك راح يكون خير من هذاك النهار. ال data تقول هكذا. نبداو كيف بديت ال brand تاعي في اوروبا. ما عنديش بزاف ملي بديتها، نقدر نقول لكم عندي حتى 3 شهور ملي بديت ال brand تاعي. كيفاش حتى وين لقيتها؟ واش العفايس اللي روماركيتهم؟ واش العفايس اللي ننصحكم بهم؟ entre parenthèses، هاد العفايس jamais سمعتهم. ماذا بيك ليك تشوف فيا دير abonner la page وعطيني رايك في ال commentaire، خاطرش المعلومات اللي نمدهم راح يفيدوك بزاف، وصدقني صرفت بزاف دراهم وتعبت بزاف في ال business باش لقيتهم، وني نمدهم ليك free. Alors نعاودو نولوا لل topic، كيفاش لقيت ال brand تاعي او ال niche. راني نسيي ال maximum مانيش حاب نحكي على ال brand تاعي ou bien بارطاجيها، يعني حتى تنجح. وشنو هي ال brand؟ Bon، كاين زوج تاع les brands راني دايرهم دوكا. كاينه وحده تاع les accessoires، entre parenthèses تاع النساء، بلا ما نزيد نديطاي، وحاجه واحدة اخرى accessoires général، يعني تاع النساء وتاع الرجال. نعاودو نقولوا ال brand او الفكرة تاع ال brand تاعك، واحد ما يكذب عليك، ماش حتخلق من ال zéro، راح تسبايا. واش معنى راح تسبايا؟ راح تتجسس على مولاها وتشوفي لو خدام و directement تعاود دير copie ال brand تاعو، ماشي copie حرفيا، راح دير عفايس جديد ou bien يعني تبكرايدي ال business تاعو ou bien ال brand اللي دارها، العفايس اللي ما دارهمش جديد ديرهم. بزاف ناس كيحوسوا على فكرة تاع مشروع، يدخلوا في هذاك التخمام تاع نسي ندير brand jamais يضار. حبيت نقول لك حاجه، اسمعني مليح، ما كانش في الدنيا brand jamais دار ou bien فكرة jamais دار. انستغرام راهو جاي من l'idée تاع الفيسبوك، السناب شات او جاي من l'idée تاع فيسبوك، كلش راهو جاي من idée وحده. طوموبيل par exemple، les marques هم غير يزيدوا يخرجوا، mais كاع بمنظور واحد اللي هما اربع روادي، وتتبدل juste ال user experience، زعما لداخل يكونوا فيها les fonctions جدد. دوكا ولات autopilot، تسمى تسوق طوموبيل وحدها، ولكن المنظور تاع طوموبيل مازالها طوموبيل، مازال les pièces نفسهم لداخل، ال volant، الروادي، الموتور وكلش. تسمى ليك تشوف فيا، واحد ما يحشيها لك تاع كي تبدا تخمم على brand fallait تخرج out of the box. ما كاش out of the box، كاين تدخل ال box وبعد في ال box تاعك تبدلو ال couleur ou bien تعاود تزينو ou bien دير عفايس واحد اخرين. ونقدر نقول لك يا ليك تشوف فيا، الا خممت في هذا ال sujet وجاوك بزاف افكار وهذوك الافكار ما نافيكيت منهم والو، نقدر نقول لك راك influencé بعباد غالطين. علاش؟ العباد لما يحكوا لك على ال brand، لما يقولوا لك fallait دير brand، واو، زعما jamais صرات. صدقوني، دخلوا كيما راكم دوكا الامازون، شوفوا les brands اللي محطوطين تماك، راح تلاقى نقدر نقول لك نفس ال supplier، يعني نفس البائع من la Chine، juste ال logo مبدل. Bon، انا ما نحكيش، ما نحبش بزاف نبدلو juste ال logo، نحب نزيدو عفايس جدد لل user هكذا باش دير الفرق باش يشري عليك. Mais نعاودو نقولوا للسطر، ما كاش منها brand تخلق من ال zéro. كاين brand تخلق déjà كانت مكزيستيا، انت تزيد برك الفرق تاعك. علاش؟ Entre parenthèses، الا ما زدتوش، نقدر نقول لك les clients مش حيجوا لك ou bien حيفيقوا بلي brand مبدله. نعاودو نولوا لل topic، كيفاش لقيت ال brand تاعي؟ انا directement تلاقيتها بالفيسبوك library. واش معناها؟ تلاقيت نفس ال seller في نفس البلاد اللي راني حايب نبيع فيها، دخل directement سبايت على store تاعو او سبايت على ال content تاعو. الناس اللي ما تعرفش فيسبوك library، هو directement plateforme راح توري لك الناس اللي مخلصة الميتا ads. مجموع واحد مخلص ميتا ads راح تعرضه لك تماك. تماك تقدر تشوف شحال هو يبيع، تقدر تشوف بزاف عفايس. Bon، مش حتشوف exactement ال numbers، مش تشوف l'impression. Bien sûr تلقى واحد ملونسي ads عنده واحد 5 شهور، bien sûr راهو يفيد، ماهو juste يحرك في دراهمو. OK، نعاودو نولوا لل topic. الحاجة الاولى اللي درتها، directement شفتو واش راهو يبيع، دخلت لل store تاعو، شفت les products تاعو اللي كاينين déjà في la Chine ou bien راهو يدير لهم production. نقدر نقول لك كلش كان في la Chine. حاجة اللي خلعتني بزاف، الفائدة اللي كان يضرب فيها نقدر نقول لك 40%. عبوكش معناها 40% من الفائده؟ نقدر نقول لك les brands الكبار تاع الدنيا ماهمش يفيدوك 40%، هذه ما تكزيستيش. Mais oui، هذه تقدر تفيدها كي تكون عندك brand. Directement راهو يسابلاي من la Chine وفاتح brand وداير ال packaging جديد. ال packaging اهم حاجه. مانيش حاب ندقق في المعلومات parce que المعلومات تاع ال packaging وال logo هادو كاع مضايرين، يعني حاب نمد لك حاجة ماهيش دايره، ما نصوتيو هاد les détails. نقدر نقول لك détail بات. OK، تسمى directement بعد ما سبايت عليه عرفتوا بلي راهو خدام. هنا كاينه حاجة بزاف مهمه، هنا حنقسموا الناس زوج اقسام. القسم الاول يشوف بلي هذا خدام عنده brand، يعني هو يكون déjà ناوي يدير brand كيما هو، mais يحطو يقول OK. يماركيه في الطابلو تاعو bien في الورقة تاعو، ما على باليش، ça dépend وين تستوكي les idées تاعك. كاين les deuxièmes juste يشوفوا يعاود يتلها بحاجة واحدة اخرى، كيما نقول لك TikTok mind، يشوفوا يقول هذوك تبان c'est bon. انا ما كنتش من l'étape deuxième bien sûr، first business كان l'étape الاول. واش معناها؟ كتبت les informations تاع ال supplier تاعو، شحال هو يبيع، ال price. Alors كيما قلت لكم الفايدة كانت 40%. الحاجة ال deuxième اللي directement درتها، بديت directement في ال content في نفس ال niche تاعو، يعني directement page جديده، انستغرام جديد. نقدر نقول لك les products اللي كان دايرهم directement جبت ال supplier تاعهم، خدمت عليهم تصاور. باش خدمت تصاور؟ ما كنتش شاري ال product، juste بال AI. نعاودو نولوا السطر، هنا مانيش ناوي البيع، هنا راني ناوي directement نيتيدي ال marché و est-ce que صح يفيد ولا لا لا، و est-ce que ندير كيما هو راح نقدر ننجح. راح directement حطيتهم في la page، خدمت portfolio تاع la page juste خفيف، تصاورت عليه كاع les articles، كتبت bio في الانستغرام يكون مليح، وسيد نبينها على اساس brand. كاينه حاجه، les clients bien ال users ما يحبوش واحد يبيع كلش، يحبوا واحد منيشي. علاه؟ واحد منيشي يقول على بالو واش هو يدير، mais واحد تاع كلش يقول هذا ويحوس او ينافيغي، فاهم؟ او business ماشي صاحب business. دوكا با نسقسيك par exemple، تدخل دوكا الحانوت تاع صبابط، تلقى غير صبابط، directement تحس que هذا راه شوية professionnel. ما كي تدخل الحانوت تلقى صبابط، تلقى تريكوات، تلقى بزاف عيس، تقول هذا ماهوش منيشي. انا par exemple هذه حاجة شخصية عليا، زعما ندخل الحانوت تلقى واحد يبيع غير صبابط، زعما ما تكونش ماركة معروفه، تكون ماركة تاعو، نقول هذا على بالو واش هو يدير، parce que علاش؟ هو niché في ال product هذا وعنده confiance وزادوا داو عليه الناس وروح بيزيد يديفاري. Mais par contre كي يدخلوا les clients site تاعك يتلاقاو par exemple ساعة ويتلاقاو directement tricot، ومن بعد يتلاقاو directement les accessoires تاع الكوزينه، يقولوا وين نافيغي هذا، وين بدا، شاف كاش formation راه يطبق، ما نجوش نطيحوا معاه حنا، d'accord؟ Donc نربطوا على ال sujet، في la page انستغرام تاعي directement واش درت؟ حطيت نفس les articles، يعني درت تصاور شابين، عطاشيت ال logo، ال logo درتو خفيف برك، عطاشيت اللوغو في كل تصويره، bio، ودرت directement منيشي، يعني في ال bio درت ال niche هذا، entre parenthèses هذوك les accessoires من هنا حطيتهم. درت حاجة واحدة اخرى، وشنو هو؟ كرييت site. ال site فتحته juste خفيف، حطيت فيه نفس les articles. ال pricing ضربت للفوق كاع. نقدر نقول لك ال price تاع واش راني مسورسي، نقدر نقول لك كاش 10 دولار، 10 15 دولار. في ال site تاعي درت واحد 75 80. هذه ال brand الاولى اللي درتها. بعدها directement دخلت الفيسبوك Ads، لونسيت campagne conversion. بعدها directement دخلت الفيسبوك Ads، لونسيت campagne interaction، ودرت ال profile تاعي ou bien juste التصاور اللي حطيتهم les posts، ودرتها ال période شوية كبيره، درتها واحد 10 ايام. ما هاد les campagnes رايحين 10 ايام، ما خممتش كامل البيع وخليتها. موراها directement 24 heures تلاقيت الناس بدات كومونتي، الناس بدات دير les likes، بزاف ناس يكتبوا لي les messages، شحال ال pricing، شحال دار. هنا شميت الريحة باللي business راه خدام، مانيش داخل نافيكي دراهم، شميت directement ال business راهو خدام، كاين تفاعل. Directement واش درت؟ هذوك les articles كانوا محطوطين déjà في ال site، درت ال pricing في ال site، كوبيت لي، عاودت لونسيت campagne sales. Entre parenthèses درت cash on delivery ماشي paiement par carte، parce que على بالي بلي ال paiement par carte مش حيشرو عليا، parce que ما عندي حتى content قاصح، كانش UGC. كاينه حاجه، UGC يلعب دور كبير على les clients، تزيد ال confiance تاعهم، حبيت ولا كرهت. الناس يشوفوا بنادم يقول هذا الا كشما اذا سرقوا لي نشكي بهذاك ال blogueur ou bien بهذاك. OK، لونسيت campagne sales، كيما كان الحال ال cost طلع normal، كاينين les commandes صح. مع روماركيت اكبر حاجة d'après l'expérience تاعي الكبيرة في ال e-commerce في الجزائر، في l'Europe كاع، وحتى في الروس، اوروبا الشرقية bien sûr، pricing اللي كنت نديرو من قبل، نقدر نقول لك الفايدة تاعي كان بزاف هابطه. نقدر نقول لك نبيع ب 25 اورو وال product وحده يكون 7 اورو، بلا taxe، بلا logistique، بلا ال rent. ما الفايدة تاعي الا نحكوا على فايده بزاف قليله، نحكوا واحد 5 دولار ولا même pas 3 دولار، entre parenthèses بلا delivery rate ولا confirmation rate اللي هي طلع 70 حتى ل 80. ثم نقدر نقول لك الصرف اللي كنت نافيغي فيه مع ال brand اللي تسيتها، ال brand الاولى، روماركيت différence بزاف كبيره. نقدر نقول لك في ال brand deuxième كان ال ROAS تاعي 40%، 40 30. روماركيت حاجة بزاف كبيرة بعد ما لونسيت ال campagne sales في ال brand. علاه؟ تلاقيت c'est que ال cost ما وليتش نحوس عليه. وهذا message ليكم الناس اللي تخدم ال e-commerce، عباك الا كدين ال price تاعك كبير، bon ماشي كبير، نحكوا حاجة تاع 10 دولار تبيعها 1000 دولار، نحكي حاجة تاع 10 دولار تبيعها 60 دولار، صدقني ال cost تاعك مش حتزيد فيريفي، الفيسبوك Ads مش حتزيد تريفريشيه. Stress راح يهبط لك لل zéro، وهذه اكبر حاجة remarquيتها ك businessman بعد ما درت ال price تاعي كبير. Alors تلاقي directement cost يطلع لي 5 10، ما رانيش كاع مقلق. وانا صراحة شميت ريحه ال business، شميت ريحه ال business تاع الصح، ماشي business. هو انه الا قدرت نبيع 5 les commandes في النهار لمدة شهر، هذيك 2000 دولار راهي في الجيب. عاودوا نقولوا للسطر، رانا في brand. واش معناها؟ الا دخلنا هاد الشهر 2000 دولار، الشهر الجاي 100% راح يكون طالع. علاش؟ الاجابة تكون directement من ال data، c'est que انه ال brand تاعك يمنيشيا في niche واحد، تسمى les clients اللي حيجوا ممكن راح يعاودوا يرجعوا ليك او راح يadvisiو الناس عليك، الا كانت bien sûr ال qualité تاعك قاصحه. Mais par contre نعاودو نقولوا العفايس، les accessoires، كوزينه، ما على بالناش، تبدا تخلط. اللي شرى عليك اليوم ممكن ما يشريش عليك غدوه، parce que اليوم شرى عليك حاجة تاع كوزينه، غدوه ان شاء الله حيتلاقاك تبيع صبابط. كنعاودو ندخلوا شوية في التكنيك، كما قلت لكم حكاية ال pixel. Mais par contre ال brand حيزيدوا يشروا علينا ou bien يadvisiو الناس ou bien ال brand تاعنا يتكبر. صح، هذه اهم حاجة remarquيتها. الحاجة ال deuxième، واش درت بعد ما شفت الحالة déjà ماشيه؟ هضرت مع ال shipping company، شحال تبعت لي، شحال الميزان وال delivery time. راح directement حكمت budget، راح تشري directement هذوك les articles وزدت من عندي. بعد ما تلاقيت ال concurrent الاول تاعي، ماشي شتو حبس، parce que ممكن داك ال concurrent نقدر نقول لك نقدر ندير اكثر منه 7000 خطره. Alors واش درت؟ راح directement حوست les concurrents الكبار في هذاك ال domaine. Par exemple زعما نفس بابط، نروحو نشوفوا بيما، نروحو نشوفوا نايك، شوفوا لاكوس. هنا واش يصرى؟ هنا directement راح زدت كثرت، شفت les concurrents. علاش؟ شفتو شراو خدام في هذاك ال niche باش نشوف les produits جدد. هنا وكان جا واحد بالعقليه تاع ال business، راح directement يشوف هذاك ال concurrent، يقعد غير يتبع فيه، ما على بالوش بلي ال concurrent تاعو بالك هذاك راهو ضعيف. Ça veut pas dire هو راه في هذاك ال domaine تقول هذاك هو الشيكور، تقعد غير تتبع فيه. بزاف الناس يطيحوا في هذه الغلطه، يتلاقاو واحد في ال domaine يقعدوا غير يتبعوا فيه ويديروا l'innovation تاعو، mais ما على بالناش هذاك واش كاين، بالك هذاك راهو تحت منك، بالك تقدر دير اكثر. سما directement نشوفوا ليه الفوق. Alors directement كي شريت السلعه، شريت les articles déjà جدد اللي راهم ناجحين في هذاك ال field ou bien في هذاك ال niche، sourcيتهم directement، خلصت السلعة بلا ما نشوف. لو البارح بعثت لي message ال account manager تاع ال shipping company هذا، حتى 3 ايام يوصلوا، راهم juste في الالمان. تما 3 ايام ان شاء الله راح يجونا، وكي يجونا راح نpartager معكم ال process كيف ندير ال packaging تاعهم. راح نحط لكم كامل les vidéos في la page انستغرام تاعي فارس بيزنس. اما راكم متبعين انستغرام تاعي فارس بيزنس، يpartager معكم les stories، process داخل ال warehouse مع les clients، مع ال ads، مع المشاكل، مع ال taxes، وبلا filtre bien sûr. نعاودو نولو، تسمى directement شريت السلعه، d'accord. كي راهي جاي السلعه، ماشي ريحت هكذاك برك. واش درت؟ سييت نprofiter ou bien ما نضيعش الوقت. هذه الغلطة درتها déjà، نشفى كي بديت نبيع في اوروبا قانوني 100%، قبل ما نفتح الشركه، نستنى juste يولي عندي الحق نفتح الشركة تاعي في اوروبا باش نبدا نبيع. تسمى هذاك الوقت راح لي juste نستنى وراتيت بزاف عفايس، حتى وين كي بديت ال e-commerce تاعي بالشركة وكلش، لقيت c'est que عندي بزاف les questions وما عنديش الاجابة تاعهم. وفي عود هذاك الوقت اللي كنت نستنى فيه نضيعو في عفايس ما خير، اللي هما نحوس العفايس اللي تفيدني كي نبدا، ضيعته juste نستنى ونقلق وقتاش نبدا. تسمى لك تشوف فيا، الا ناوي دير حاجة وما تقدرش ديرها دوكا، راك تستنى هذاك الوقت يجي، راك تستنى حاجة ما على باليش، راك تستنى تجيب الباك تاعك، راك تستنى تدي الدكتوراه تاعك. ماشي تقعد تستنى. تستنى واش معناها تستنى؟ راك تخلص انت باش تعيش، ياك راك تعيش باطل. تسمى تنوض تلقى روحك حي، تروح تخدم. تسمى واش دير؟ c'est directement ما تضيعش هذاك الوقت، حوس واش حدير من بعد. راك تستنى تدي الدبلوم تاعك، حوس كيفاش تروح لهذيك البلاد، حوس كيفاش تnaviguer معارف في هذيك البلاد، حوس كيفاش تخدم في هذيك البلاد. ما تريحش تستنى برك، ما عندي حتى معنى. OK، و bien sûr انا ما قعدتش نستنى واستفدت من الغلطة تاعي الاولى. C'est pour ça fallait تستفاد من الغلطة تاعك الاولى. الغلطة بين قوسين هي expérience. واش درت؟ رحت directement بديت نحوس ال UGC في هذاك ال domaine. كيفاش؟ حندخل لكم لواحد ال détail في ال brand اللي انا درته ونجح لي. دير دائما brand، ما ديرش brand juste تحط ال produit، essaie دير حاجة اللي هي البنه، اللي حاجة ما تكونش باينه، fallait ال client يحسها. شنو هي؟ نعطيكم exemple. ماشي تبيع خاتم وخلاص، essaie directement كي تبيع خاتم بيعو بال taste، يعني بالطعم تاع فرنسا، طعم تاع باري هكذا. ال client كيشرو من عندك يحسوا بهذاك الشعور، هذاك الشعور juste يحسوه. هذه راهي كاع جايزة علينا بالدليل. نعطيكم exemple، زعما par exemple الماك بوك هذا اليوم مورايا. علاش الناس كاع تحب تشري ماك بوك؟ ماشي parce que je pense انا شخصيا انا كاسب غير الماك بوك، نقدر نقول لك ويندوز راه خير من ماك بوك 1000 خطره. Mais انا علاش شريته؟ نقدر نقول لك ال marketing basé شنو هو؟ تاع زعما قهوه، voyager، ماك بوك، ابل، حاجة professionnelle. Mais par contre ويندوز remarquيو c'est que par exemple اسير، اتش بي، تلقاه كي في ال marketing تاعو يحكوا على ال performance. ما يحكوش على voyager به، ال art، relax، coffee، راك فاهم؟ تسمى دائما attacher ال brand تاعك بكاش حاجة شعوريه. وبزاف les personal brand الناجحين يديروا هاد ال technique. Andrew Tate، je pense كاع يتبعوا Andrew Tate، surtout في هذا ال field الدراهم، كاع تنفلونساو ب Andrew Tate. جميع كليب تاعو ولا تلقى داك ال intro تاع tourner dans la vie، هذاك ال intro راهو متعلق به ك personnage. تسمى هو directement زاد لك كي تسمع هذيك الاغنية تفكر هو، même هو ما غناها، بالك اللي غنات هذيك الاغنية ما تعرفوش وبيها ما يعرفهاش، mais قصدي ربط روحو بشعور. fallait دائما تربط روحك بشعور. alors في ال brand تاعي انا ربطتها بواحد البلاد، البلاد مانيش حاب نسيتيها، بين قوسين ماشي تكون بلاد فقيره، ماشي تربط لي ال brand تاعك مع بنغلاديش، كل احترام من بنغلاديش، ولكن de préférence تكون بلاد الناس يطمعوا يروحوا لها، par exemple New York dream، par exemple Portofino، par exemple Paris، par exemple Bali style، راك فاهم؟ ربطها بكاش بلاد وسي حط الانتماء ليها. حتى بزاف les brands في الجزائر معروفين، بلا ما نذكر اسمهم، يقول لك زعما قعدة البلاد، قعدة رمضان. هادو شنو يديروا؟ هادو يخلقوا في الشعور، هذاك الشعور هو اللي يخليك تشري، parce que الانسان بداته، حنا كاع بداتنا حنا نتعاملوا juste بالمشاعر تاعنا، ما نشربوات. ما نخرجش بزاف من ال sujet، نكمل لكم. ربطتها انا بواحد البلاد، وهذيك البلاد حبيت directement نعطي ال couleur تاعها، ال art تاعها، الفن تاعها. حاجة واحدة اخرى درتها، قلت لكم كنت نستنى تجيني السلعة directement من la Chine، OK، بديت نحوس ال UGC، ال UGC creator، حوستهم هذيك البلاد. نعطيكم exemple، زعما هذيك ال UGC او المراة اللي حدي les vidéos راهي ساكنة par exemple في الطاليان، وال brand تاعي par exemple راح نبيعها في رومانيا. انا واش درت هنا؟ جبت هذيك الطفلة تاع الطاليان اللي تحكي الطاليانيه، تبريزونتي ال product بالطاليانيه لل audience تاع الرومانيين. هنا واش صرا؟ هنا directement البلاد par exemple رومانيا يحبوا بزاف الطلاعين. انا نعطوا exemple بركة باش تفهموا الفكرة وتقدروا تربطوها. الا عرفت بلي هما directement يحبوا هذاك الفن تاع هذيك البلاد ou bien تقاليد تاع هذيك البلاد، talker ولا المراة اللي حتهضر هذيك la langue، كي يشوفوها تبريزونتي هذيك ال product يشرو عليها بزاف. par exemple زعما فرنسا ماركة تكون امريكانيه، speaker تاعها يكون ب l'anglais، les Français يقدروا يشرو بزاف parce que les Français يحبوا بزاف الامريكانيين، راكم فاهمين كيفاش؟ alors حوست UGC بهذيك البلاد، ما حوش نفهم. حاجة واحدة اخرى، اتاشيت الغناء تاع هذيك البلاد فيها، حوس directement بروتيكتي ال brand هذه اللي درتها. علاش؟ هذه باش تبعد عليا les concurrents في ال local، فين راح نبيعها؟ في البلاد locale. علاش؟ باش les concurrents كي يجوا ما يسيوش يعاندوني، parce que بزاف ناس في ال e-commerce يجي يدير لك juste copie على الخدمة تاعك، ما يدير حتى innovation ويلونسيها، ويقدر يلونسيها حتى باسمك، surtout جماعة ال dropshipping. alors directement واش درت؟ هضرت مع avocat، رحت عنده directement، حمالي ال brand تاعي، درت معاه استشاره و juste اتاشيت هادو كامل تصاور، اتاشيتهم في ال site. بعد ما اتاشيتها في ال store تاعي، هكا جميع concurrent كيجي سباي راح directement كيشوف ال agreement اللي محطوط لتما، راح directement ما يقدرش يفوتو ولا directement تجيه الرهبه. حاجة واحدة اخرى درتها حتى لل client. علاش؟ les clients كيشوفوا واحد حامي روحو يقولوا هادو راهم 100% légal، مادام حماو ال brand تاعهم سما هادو راهم vrai professionnels. ال client يحب هاد les détails، OK. حاجة واحدة اخرى رحت ليها اللي هي ال packaging. ال packaging قلت لكم اتاشيت فيه ال couleur تاع هذيك البلاد. ال packaging نقدر نقول لكم كانت اصعب مرحلة ليا. علاش؟ ماشي parce que هي بداتها صعيبه، juste c'est que كي بديت نشوف ال packaging لو disponible في هذيك ال field لقيت بزاف les modèles، وهذه الحاجة vraiment ستريساتني، c'est que عجبوني بزاف عفايس، ما نقدرش نخير حاجة وحده. alors directement شفت assistant في ال field هذا، عطاني directement ال packaging. OK، ال packaging بديت ب quantité صغيره، واحد 50 100 حبه. ال price تاع ال packaging في اوروبا صراحة غالي لواحد ال degré تقدرش تيماجينيها في حياتك. نقدر نقول لك انا كي كنت نهضر مع ال packaging company تقلقت، انا personnellement تقلقت. علاش؟ ال pricing في l'Europe تاع ال packaging، bien sûr ال packaging غالي، bon de qualité، ماشي نحكي كارطونه ولا sachet، نحكو باللوغو يكون مفتوح بال magnet، كلش professionnel، غالي بزاف. نقدر نقول لك ال pricing تاعو كان 10 دولار، 15 دولار. الناس اللي ناوية دير ال branding وبيا دير ال packaging، ننصحكم كاع ما ديروش في اوروبا. اليوم les idées في اوروبا، روح directement اوتسورسيه. منين اوتسورسيه؟ directement من la Chine. ال packaging نفسه في la Chine، في علي بابا برك، بلا les contacts بلا supplying، تلاقيه directement بواحد 3 دولار. معليش، انا directement بديت بهذاك ال price. علاش؟ باش juste نتستيو ال market، نتستيو ال packaging كيف راح يجوز، ومن بعد directement اوتسورسيو في la Chine. سما اذا انت راك في ال brand تاعك في ال début، essaie ال maximum ماشي تعقدها، ماشي directement تبدا au final تروح تنيغوسي ال price الاخر. non، عندك budget، اتقبل بلي يروح لك. هنا ما راكش راح تفيد، هنا راح directement تدرس les clients وتشوف الى ال marché خدام قبل ما تحط فيه دراهم كبار. وهنايا نقدر نقول لك الى انت اللي تشوف فيا عندك brand وبيا بديت في brand وقت تزرب. هنا directement راك حايب تفيد وراك حايب ترفه بالخف، وال brand ماهيش مديوره باش ترفه بالخف وبيا تفيد بالخف. راهي directement الفايدة تاع ال brand راح تجي بعد 5 سنين، 6 سنين. هذه هي ال brand تاع الصح. هذه تاع انستغرام، تاع كيف تلونسي brand، كيف تنجح لي، نقدر نقول لك هذا كاع ماهوش في الواقع. انا جاي نعطيكم directement les détails بال warehouse، بالمعلومات اللي عندي جيت نبارطاجيها معاكم. ما كاش السرعه، ما كاش في ليلة ونهار، كلشي يدي وقت. تدرس ال user persona. OK، نعاودو نكملو. حاجة واحدة اخرى درتها، ال résultat تاع ال ads. واش درت؟ شفت جميع واحد دار like ولا comment، هذه اسمعها مليح مليح، دخل directement ل profile هم ou bien hire virtual assistant، تدخل directement لل profil تاعهم. علاش؟ بالعربية تدخل directement تقرعج. واش تقرعج؟ شوف تصاورهم، جميع user تدخل directement شوف تصويرتها. par exemple نحكوا نبيعوا حنا سوايع، تدخل directement التصاور تاع دوك النساء اللي يشروا عليك. علاه؟ احكم directement تصورهم في الانستغرام، احكم directement ال bio. الا كان profile public مرحبا، الا كان privé OK، شوف juste ال bio وال photo. علاش؟ هكا باش تشم الريحة تاع ال users تاعك ou bien تعرف حاجة اللي هي ال user persona. شنو هي ال user persona؟ ال client تاعك هذاك واش من ال personnalité عنده. نعطيكم exemple، انا دوكا ك e-commerce، نحكي في ال business en général. لو كان دوكا ندخل نحط لكم story first business، ما تنساش دير abonner، ندخل اللي شاف story، ندخل كاع ال profil تاعكم، راح نتلاقاكم كاع نفس ال field، كاع old money، كاع دبي، كاع هونغ كونغ، كاع بالي، كاع اندرو تيت، كاع bio تاعكم مليونير كاع. نقولوا par exemple انا هدا وين لونسيت وتلاقيتكم، انا ما نعرفش كاع، مانيش كاع في ال business، راني نتستي في ال water، تسمى مازال ما بديت والو، نجي نشوف. اذا شفتكم كاع مهتمين بال story تاعي وعندكم نفس ال profile، راح نبدا directement نبارطاجي لكم ال content اللي كنت تتبعوه فيه. هنا واش درت؟ هنا directement وليت نحكي لكم الحاجة اللي تحبوها، parce que نتوما بديتو تتبعوني بها، وانا directement الناس اللي حيزيدوا يجوا، مادام الاولين جاو متعلقين بال business، الاخرين 100% حيجيو متعلقين بال business ويتلاقاو هذه content اللي بزاف يحوسوا عليه وبيا يحبوه. تسمى هذا هو ال content. ماشي انا عباد يجيو يتلاقاو لي على ال business، غدوه ان شاء الله ندخل ندير لهم story كيف نطيبوا بيتزا، كيفاه نقليو البطاطا. anyway، هنا ال user persona، بزاف ناس كي يتلاقاو ال user persona ما يجوش معاه، يجوا ضدو. انا جيت ضدو راح تروح. alors نعاود نقول، bon، ال brand تاعي هذه قلت لكم للنساء. ال brand الاولى juste les femmes، تلاقيت c'est que النساء كاع يكونوا شابين. هذه علامة الاولى، دوك نحكوا عليها. تقول لي علاش شابين؟ what the fuck؟ هذه non عندها معنى. الحاجة ال deuxième، ال bio تاعهم كاع كان بلغه مغيرة على البلاد تاعهم. واش معناها؟ par exemple هما عايشين في بولندا، نتلاقاهم كامل حاطين ال bio تاعهم بالفرنسي ou bien بالطاليانيه ou bien ب l'anglais. هنا user persona تلاقيناها ال deuxième، نحطوها ال deuxième. حاجة troisième، اللي كان profile تاعهم مفتوح، تلاقيتهم بارطاجين حاجة وحده اللي هي يقراو الكتابات، يلبسوا مليح، يفواياجيو، يسمعوا لغة ماشي لغة تاع البلاد تاعهم، يسمعوا فرونسي. هنا واش صرا؟ هنا ال user persona راح ندير لكم ال détail تاعها. je pense في الجزائر واحد ما حكى على ال user persona. راني بزاف فرحان نمد لكم المعلومة هذه، صدقوني المعلومة هذه راهي بزاف تفيدكم. راني دخلت لكم في ال détail تاع ال détail، اسمع مليح. الحاجة الاولى اللي حكينا عليها، قلت لكم ال beauty، يعني وحده شابه، نقدر نقول لك ماشي شابه juste في الوجه، يعني ال caractère تاعها ou bien واش هي لابسه ou bien en général تكون لوكس. راكم فاهميني؟ entre parenthèses، هذه راهي حايبه تكون من ال qualité تاع الناس luxe ou bien تحب تكون في هذه ال catégorie. راكم فاهمين؟ هذه عندها علاقة مع ال pricing. شفت ال pricing اللي درتو؟ جاب لي ال catégorie تاع الناس هذه. شي الا درت ال pricing 3 دولار، ندير story وندخل les vues تاع les stories، راح تلقى qualité واحدة اخرى بلا ما نسيتيهم. الحاجة ال deuxième اللي روماركيتها، وشنو هي؟ ال bio تاعهم كامل تلاقيتو بلغه مبدله. par exemple هما بولونيين، فالي يكتبوا البولونيه، كتبوا لغة واحدة اخرى. تلقى par exemple كاتبين كلمات بالاسبانيوليه، كاتبين كلمات بالفرونسي، زعما la vie en rose فيس هكذا. هنا directement واش تلاقينا؟ تلاقيناهم انفلونسين بهذيك البلاد، وهادو جاوني عن طريق ال ads تاعي اللي دخلت فيها ال indicators هادو. الا درت ads ودخلت فيها juste la langue البولونيه، كلش brand بولوني، directement يجوني ال users واحد اخرين. هنا directement جاوني العباد اللي يحبوا abroad، يحبوا ال culture تاع بلدان واحد اخرين. هنا فهمنا حاجه، c'est que ال marketing تاعنا تراستينا، درنا فيه الثقة وجاب لنا ال qualité تاع الناس اللي حنا حبيناها. حاجة troisième، قلت لكم كامل الكتابات، عفايس تاع فرنسا، croissant، latte، l'aéroport، sport، méditation. هنا directement ال content تاعنا ou bien ال brand او ال marketing اللي درناه هو اللي جاب لنا هاد العفايس. وانا راح تفهم حاجه، c'est que ال marché تاعك راه صحيح وال marketing تاعك هو صحيح. نقولوا للسطر، الا انت راك ملونسي ads ou bien ما على بالكش الناس اللي تجيبهم، راني حكيت déjà vidéo تاع اندروميدا. ال Facebook Ads كيفاش تبدل وخلى ال content ديرو في ال ads تاعك هو اللي يتحكم بال quality تاع ال client تاعك. دخل directement الفيديو تاع اندروميدا، تلقاها في ال profile تاعي، راح تفهم كاع les angles لازمك ديرهم، كيفاش تلونسي ال ads تاعك في ال termes جدد غير القاصح. Alors هنا فاليدينا c'est que ال brand تاعنا راهو ناجح وكلش، وقعدنا في هذيك ال field تاع اللوكس ولا صحاب الدراهم. وهذه افضل حاجة تقدر ديرها في ال business تاعك، c'est directement حطوا لوكس باش تجيب الناس لوكس. حاجة بزاف ناس ما يعرفوهاش، وانا لا كنت تشوفوا فيا كنت منكم. وشنو هي؟ c'est que كنت حاسب الناس كاع ما عندهمش دراهم. زعما par exemple produit نجح نديرو ب 50 نقولوا ولا لا بزاف، نديرو ب 30. هذه اكبر حاجة اللي ندمان عليها كي ما عرفتهاش بكري هاد ال5 سنين. علاش؟ ال pricing تاعك هو اللي يحدد ال client تاعك. تسمى انت تبيع حاجة ب 30 حيجوك عباد تاع 30، الا كتبيع حاجة تاع 50 راح يجوك عباد تاع 50. حاب تقول الناس اللي تخلص par exemple 7000 اورو، 10000 اورو في الخارج ما يقدروش يشرو product تاع 50 دولار. 50 دولار راهي والو. انا نوض الصباح نستقهوى بعفايس تاع 20 اورو. واش معناها؟ الدراهم او في ال marché تاع l'Europe كاينين الدراهم. شوف انت ال qualité اللي تجيبهم، كاين اللي يخلص 1000، كاين اللي يخلص 1500، كاين اللي يخلص 500، كاين اللي يخلص 10000، كاين اللي يخلص اكثر. تسمى ال marketing اللي تحطوه هو directement واش راك تحوس. راكو فاهميني؟ كشغل راح تصيد في البحر، جايب صناره تاع سردينك حاب تصيد فيها، ما على باليش وشنو. راكو فاهمين؟ تسمى directement ال pricing كي ديرو اعرف كيفاش. وال pricing entre parenthèses fallait تكون عنده علاقة باش بال marketing تاعك. ماشي انت دير pricing تاع 100 دولار وال créative تاعك تكون تاع la Chine ou bien تاع علي بابا ولا AliExpress ou bien مصورها في الظلمه. لا لا، هنا غلطه. الا تبيع 100 دولار جيب UGC creator تاع هذاك ال field يكون شوية ليكس، تكون العلاقة تاعو مع l'audience je pense تكون نفسها، وشارجيهم بزاف. لحقنا la fin تاع la vidéo. اعطيني رايك في la vidéo هذه على كيفاش بديت ال brand الاولى تاعي في اوروبا. راك ريحت معايا واحد الساعة نحكي على كيفاه لونسيت ال brand تاعي. نقدر نقول لك ما كاش واحد هنايا وين راني هضرت له كاع هاد les détails، mais انت راك بعيد عليا وعطيتك هاد les détails. Vraiment اللي حايبك تنجح في ال domaine تاعك، parce que كاينه حاجة حبيت نقولها لك. تقدر تامن المعلومات الغالطين، OK، mais النهاية تاعك عرفت شنو هي؟ راح تلاقي روحك مضيع وقت كبير، ما كاين ni نتيجة ni والو، ومش حترضي اهم حاجة اللي هي مش حترضي روحك. Mais الا تشوف المعلومات الصحاح ولا كيما نقولوا خلف الستار، هنايا حياتك vraiment راح تبدل. عطيني رايك في commentaire، ولا ما فهمتش كاش حاجة اكتب لي juste question في ال commentaire، راح نقرا وراح نريبوندي لك. ما تنساش تتابعني في انستغرام فارس بيزنس، كي يجينا stock راح نبارطاجيو معاكم. ال brand تاعي deuxième فيها واحد القصة بزاف قاصحه. La vidéo الجاية ان شاء الله راح نحطها لكم. تهلاونا في روحكم، let's go.